السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. خلوه بيغير اتجاه اللعب عند احمد حديد. احمد والانطلاق من الجهه اليمنى. احمد بيعيد الكره مباشره لكوران خلو. كوران مباشرة عند مؤمن ناجي. مؤمن ناجي لمصطفى. يا الله، كرة جميلة، والهدف الأول في المباراة. الهدف الأول جبلاوي لعبد الرحمن بركات. إذا هدف جبلاوي بعد أن تصدى الشنطة لتسديدة مصطفى يوسف القوية، ولكن ارتدت إلى عبد الرحمن بركات ولم يتوانى البركات هداف فريق جبلة، ويتساوى مع هداف الدوري ب6 أهداف. الهدف الأول في المباراة إذا من نصيب فريق جبلة، من نصيب النوارس الزرقاء، النوارس الجبلوية. عبد الرحمن بركات يسجل أول أهداف المباراة. هدف للاعب صاحب الفانيلا رقم 9. المتابعة هي من علامات المميزة لأي مهاجم في الدوري السوري. إذن المتابعة كانت حاضرة من عبد الرحمن مؤمن. كرة أمامية باتجاه مصطفى الشيخ يوسف والتحضير، ولكن المهنا والبركات. الله، برافو يا محمود مهنا، اسيست ولا احلى لعبد الرحمن بركات. وعلى الماشي عبد الرحمن بركات دون ان يتوانى، دون ان يتلكى، اضاف الهدف الثاني بتسديده قويه بمرمى فريق الحرية. إذا هدفين لمصلحة فريق إذا في هذه اللحظات أيضا بعد أن أضاف عبد الرحمن بركات الهدف الثاني لفريق جبلة على الحرية. إذا أهلي حلب يوسع الفارق أيضا على فريق الجيش بدمشق ب3 أهداف مقابل لا شيء. إذا النتيجة أي بعد فوز أهلي حلب بكرة السلة لكأس الجمهورية ولدوري الشباب، أيضا فريق كأس الجمهورية ولدوري الشباب، أيضا فريق اليرموك عاد إلى دوري الدرجة الأولى بكرة السلة بعد وعودة. وهذا الهدف الثالث. الله، مصطفى الشيخ يوسف. مصطفى إذا يودع الكرة في المرمى، والهدف الثالث جبلاوي. إذا هدف. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. تعود لي فواز والانطلاق. فواز لا زالت الكرة عم يشاف منطقة الجزاء. فواز ما تغطي. الله، الخامس.